اهلا بيكم. حلقتنا النهارده هنتكلم فيها عن الاكزيما، الاتوبيك ديرماتيتس. مشكله لناس كبير جدا، مشكله حتى للكبار، الاطفال وحتى الرضع. وبما اننا في فتره الصيف او نقدر نقول ان حر منور الصيف اللي احنا فيه دي، فبيحصل مشاكل جفاف كتيره جدا لكل الناس، وبالتالي بتبدا تتطور عند الناس مشكله الاكزيما. فالنهارده احنا قلنا مع بعض هنناقش ايه هي الاكزيما وبتحصل ليه وايه هي الاعراض، وهنسال ايه ممكن تكون الاسباب المختلفه من شخص للتاني، وهنتكلم بشكل كويس قوي عن العلاج، سواء العلاج المتوفر من الطب البديل او علاج متوفر من جوه الصيدليه. ما اقدرش اقول غير انه موضوع حلو وكان بناء على رغباتكم واسئلتكم. فمن غير كلام كتير ولا مقدمات كتيره، انا عمرو ابو بكر ودي جوه الصيدليه، ويلا بينا بسرعه. يلا بينا. ولان اكيد دعمكم بيفرق، فكل دوسة على اي زرار سواء كانت لايك او انك تعمل شير لمحتوى الفيديو ده مع اي حد ممكن يستفيد منه، ده بيدعمنا جدا جدا جدا. في صندوق الوصف كمان هتلاقوا لينك لصفحة الفيسبوك والانستجرام علشان نبقى على تواصل دايما مع بعض ويوصل لكم كل جديد. ادخل اعمل لايك واعمل انفايت لكل اصحابك وحبايبك ان هم يبقوا معانا. شكرا ليكم من كل قلبي على دعمكم. عمرو ابو بكر. الجلد زي ما احنا عارفين بيتكون من طبقات. خلينا نروح لاخر طبقه اللي هي بتلامس السطح وندخل في التكوين شويه. هنلاقي ان في عنصرين مهمين جدا، الميه والدهون. الميه والدهون مع بعض بيمثلوا حائط سد قدام هجوم عناصر كتير جدا، زي اشعه الشمس، الاشعه الكونيه، زي حاجات كتير. لما الميه بتجف نتيجه اشعه الشمس او مستوى الدهون ده بيقل نتيجه انك بتغسل ايديك بشكل متكرر او بتغسل جسمك بشكل متكرر، خصوصا لو انت كنت بتستخدم الانواع الطبيه اللي هي بتبقى شويه ناشفه، تبدا تشيل كل الدهون دي من على الجلد. ساعتها بيحصل اختلال في التوازن، وبيحصل ايه بعدها؟ الحاجز ده بيفتح ويدخل فيه مسببات الحساسيه والميكروبات اللي بدورها بتساعد على افراز الجسم لحاجه اسمها الهستامين. والهستامين لما الجسم بيفرزه كانذار لكل الجسم ان في حاجه غريبه دخلت. فلما الهستامين ده يزيد انت طبعا بتبدا تحس بالحكه وتبدا تهرش وتحك، والحكه دي بدورها بيخلي الموضوع يتطور وبيبدا الموضوع يزيد ويبقى فيه جروح وتقرحات. هي اعراض الاكزيما: الحكه، الاحمرار، الالم مع الحكه، بيحصل خدوش زي ما قلنا، واحيانا دم. لون الجلد بيتغير للاحمر واحيانا للبني. الخدوش بتخلي الجلد ينشف وممكن يطلع قشور. السؤال دلوقتي ايه هي اسباب الاكزيما؟ أول سبب في أسباب الإكزيما هو العامل الوراثي. عشان كده بيجي الأطفال كتير جدا ورضع، بس الجميل إن 80% من الحالات دي بتروح بعد سنة لسنتين بالكتير. للأسف في أطفال ممكن يقعد معاهم الإكزيما لفترة أطول من كده. تاني سبب معانا هو الضغط النفسي. لما تضغط نفسيا تبدأ تظهر عليك الإكزيما. تالت حاجة هو استخدام الصابون والمنظفات اللي بتحتوي على يا إما عطور يا إما مواد كيميائيه، ده بيهيج الهستامين وبيخلي الهرش يزيد. التعرض للجفاف، تقف في الشمس فتره طويله، اوقات كتير الحاجات اللي هي المهيجات للحساسيه زي الروايح، الاكل، اللبس، كل دول بيكون ليهم دور في زياده الاكزيما. نيجي دلوقتي نتكلم على العلاج، وهنبدا معاكم بالمتوفر في البيت. خليني اوضح حاجه مهمه جدا، ان العلاج دايما بيعتمد على السيفيريتي اوف ذا كيس، بمعنى هي شده الالتهاب. وانا افضل الجمع دايما ما بين الطب البديل وما بين الحاجات اللي عندنا في الصيدليه. فعشان كده هنقول لكم وصفه حلوه جدا. اول حاجه هنجيب 3 معالق من الشوفان المطحون، هنحط عليهم معلقتين كبار من زيت الزيتون، وبعد كده نحط عليهم معلقه عسل نحل ابيض، ونحط عليهم معلقتين من زيت الايفنينج بريمروز. هنخلطهم مع بعض كويس جدا لحد ما يبقوا عاملين زي العجينه. نبدا نفردها على الجلد لمده 20 دقيقه، وبعد كده نغسل بميه عاديه. هنكرر الموضوع ده قد ايه؟ هنكرر الموضوع ده مرتين يوميا لمده 10 ايام على الاقل. في ناس طبعا دلوقتي مستغربه من الخليط وفاكره ان احنا هنطبخ ونحط حاجات. خليني اقول لك ان المركبات اللي انا قلتها دلوقتي داخله في تركيب براندات عالميه موجوده وانت بتشتريها. زي ايه؟ زي الستافيل والالرجيكا. لو بصيت على الستافيل اللي هو بتاع الاكزيما هتلاقي مكتوب عليه الشوفان من ضمن المكونات. لو بصيت على الالرجيكا هتلاقي مكتوب من ضمن المكونات عندك البريمروز اويل. خليني اقول لكم ان اي حاجه
بتتقال هنا. فمن جوه الصيدليه بكون على قد ما اقدر بصيت عليها وتحريت الدقه من فعاليتها وبكون جربتها كمان. الخليط اللي انا اديته لكم ده بيساعد انه يقلل الالتهاب ويساعد الجلد انه يكون طبقه الدهون اللي بتحمي الجلد اللي احنا اتكلمنا عنها في الاول ازاي بتحصل الاكزيما، وبيخفف التوهج وبيخفف الاحمرار والحكه بشكل كبير. تاني حاجه معانا هي المراميه. المراميه من الحاجات اللي بتقلل الاكزيما وبتقلل التهاب الجلد. تنقع المراميه وتغليها وبعد كده تشربها بشاي، تشربها في اي حاجه. الورق بتاعها تاخده وتعمله ضمادات على الجلد، تسيبه على الجلد لمده 5 ل 10 دقائق. ده كان ايه الوصفه من البيت. هنيجي دلوقتي على الصيدليه، اشتري ايه من الصيدليه يفيدني في موضوع الاكزيما. اول اختيار معايا من جوه الصيدليه لازم اجيب من الصيدليه حاجه يكون فيها كورتيزون وتكون مضاده للحكه ومضاده للالتهاب. طبعا الكورتيزون انواع كتير واشكال كتير، هنجيب ايه اخفهم واقلهم اثار جانبيه وهو الهيدروكورتيزون. الهيدروكورتيزون موجود في ايه؟ موجود في حاجه اسمها الالفا كورت، خصوصا لو الاكزيما دي كانت في الوش فيفضل ان انا استخدم الكورتيزون بحذر شويه. ليه؟ لان الكورتيزون للاسف بيزود ظهور التجاعيد في الوش، عشان كده بنستخدم الهيدروكورتيزون بس نستخدمه لفتره قصيره قوي لا تتعدى 10 ايام. لو كانت الاكزيما بتاعتي فيها قشور فلازم نستخدم معاها حاجه تشيل القشور دي عن طريق ان انا استخدم حاجه فيها حمض الساليسيليك اسيد. زي ايه؟ زي حاجه اسمها ساليبيت كريم. الساليبيت ده عباره عن هو فيه حمض الساليسيليك اسيد عشان يقشر معايا، وفي كورتيزون عشان يقلل الحكه ومضاد الالتهاب. طول ما في قشور على الجلد، القشور دي بتمنع الدواء ان هو يوصل للجلد من جوه، لان اللي انا عايز اوصل له هي الطبقه اللي جوه مش الطبقه اللي بره. علشان كده زي ما قلت لكم لو انا عندي حاجه فانا لا افضل ان انا استخدم حاجه فيها هيدروكورتيزون، ولا افضل ان انا استخدم حاجه فيها ساليسيليك اسيد على وشي او على حاجه انا ممكن اخاف منها. عشان كده في السوق حاجه دلوقتي اسمها الليون. الليون ده منتج الماني، لو في الامارات او في السعوديه غالبا هنلاقيه، وده منتج امن تماما. مجرد ان انت بتبخه على المكان اللي فيه اكزيما بيبدا يخلي القشور دي تطلع من مكانها بشكل امن جدا. لكن لو مفيش الموضوع ده فاحنا ممكن شويه زيت زيتون مع بيكربونات صوديوم واحطهم على الاماكن اللي فيها القشره دي، هتخلي القشور دي باذن الله تطلع من مكانها. لو انا مش عايز استخدم حاجه فيها ساليسيليك اسيد او حمض الساليسيليك او الكورتيزون، لكن انا افضل ان انا استخدم الكورتيزون عشان يقلل لي الحكه خصوصا في الايام الاولى. تاني حاجه لازم اجيبها من الصيدليه، لازم اجيب حاجه تكون مضاده للهستامين. زي ما قلنا الهستامين اللي بيطلع هو سبب البلاوي، هو اللي بيخليك تقعد تحكك وتجرح نفسك. ممكن نجيب حاجه زي الكلاريتين او ممكن نجيب حاجه زي الاسلورات، حبوب ممكن استخدم حبه كل يوم لمده شهر وبعد كده ممكن اكررها. هجيب ايه كمان من الصيدليه؟ هجيب حبوب فيتامين د وهجيب كبسولات الاوميجا 3. الخلطه من الاثنين مع بعض اولا بيساعدوا ان هم يزودوا المناعه، وكمان بنفس الوقت بينظموا افراز الدهون من الغدد، فبالتالي افراز الدهون بيزيد، بقى عندي دهون كافيه على الجلد، بتبدا ترطب وتبدا تخلي الاكزيما تهدى خالص. رابع حاجه معانا هو انك تجيب حاجه من الصيدليه، كريمات دايما مرطبه تحافظ دايما على ترطيب الجلد. كل ما الجلد كان محافظ على رطوبته كل ما الاكزيما دي ما جاتلكش تاني. اشهر براندات معروفه في السوق لمعالجه او لترطيب الجلد هو مثلا حاجه زي السيتافيل. طبعا هم عاملين نوع مخصوص للاكزيما اسمه الريسترا ديرم. لو جينا بصينا على الماده الفعاله الاساسيه زي ما قلت لكم هتلاقوها الشوفان مع فيتامين اي ومعاها البنثينول. المفروض نستخدمه 2 ل3 مرات يوميا. زي ما قلت لكم من البراندات اللي برضو الحاجات الجميله اللي موجوده منتج الماني اسمه الرجيكا. الرجيكا برضو يمكن موجود في الامارات بس، وموجود في بلاد تانية بس انتم ممكن تشتروه اونلاين، وانا هقول لكم على حلول تانية لو هو مش موجود عندكم. طيب اهم ما يميز الالرجيكا ده ان هو فيه خلاصه البريمروز اويل. البريمروز اويل اللي يقرا عنها ان هي مضاده للالتهاب، وكمان معاه البايوتين، وكمان معاه الجليسرين، والجميل ان هو الوحيد اللي في السوق اللي عندهم كريم بيستخدم للاكزيما اللي بتطلع في العيون من تحت، الوحيد
في السوق اللي شفته سواء في السعوديه، في الامارات، في مصر، اللي بيستخدم على جفون العيون، حتى لو استخدمته دخل في عينك ما بيحرقش، حلو جدا جدا جدا، يعني مفيش حد استخدمه ما حبوش، هو فعلا حاجه يونيك، حاجه مفيش غيره في السوق. يا جماعه الناس اللي عندهم اكزيما ما ينفعش يستخدموا الصابون العادي، لازم يستخدموا غسول يكون مناسب للاكزيما، غسول ما يكونش فيه روائح، ما يكونش فيه كحول، ما يكونش فيه روائح خالص، لان كل الحاجات دي مسببات او بتهيج الجلد. ممكن استخدم مان ستافيل او ممكن استخدم اي غسول عادي جدا. سؤال جميل جدا يا دكتور، لو انا ما عنديش الكريمات اللي انت بتقول عليها دي زي الالرجيكا والستافيل والكلام ده، هو انا ما ينفعش استخدم حاجه كده على قدي ورخيصه وممكن الاقيها في مصر واقدر اظبط كده؟ كتير ناس بتسالني، فانا قلت لا، لازم ندي حلول تماثل كل الناس، اللي يقدر يشتري ده وموجود عنده، واللي ما يقدرش يشتريه ومش موجود عنده. ايه هي التركيبه اللي احنا ممكن نعملها؟ طيب يا سيدي، هتطلع على اقرب صيدليه وتقول له انا عايز علبه جليسرين، وعايز كريم بيبنتين، او ما لقيتش بيبنتين هات البانثينول، وهات كريم الوفيرا، وهات زيت فيتامين اي او كبسولات فيتامين اي، وهات معاهم كريم هيدروكورتيزون اللي انا قلت عليه ده الالفا كورت. ما لقيتش الالوفيرا، عادي جدا ممكن تجيب وحده صبار وتقطعها وتنزل البتاع ده، ولو تقدر تجيب معلقه فازلين وتخلط كل ده، تخلطه كويس جدا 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 جدا، وبعد كده تسيبه تحطه في الثلاجه وتبقى تستخدم منه مرتين في اليوم على الاماكن اللي فيها الاكزيما، بالتبادل مع التركيبه اللي احنا قلنا عليها في الاول بتاعه الشوفان. التركيبتين دول مع بعض او العلاج اللي احنا قلنا عليه من اكتر الحاجات اللي بتجيب نتيجه كويسه جدا جدا جدا. وانا لا انسى لما كنت في صيدليه في مصر كان بيجي لي ناس من كل مكان عشان التركيبه دي كنت بضيف عليها حاجه صغيره جدا، الايميل تي، او بضيف عليها التار، لان التار ده بيبدا يقلل الخلايا انها تموت بسرعه، فبيبدا يهدي الجلد بشكل كويس. بس المشكله ان ريحته وحشه، فما كنتش بعمله الا للحالات اللي تستاهل. تركيبه حلوه جدا والموضوع حلو جدا، والموضوع مش زي ما انتم متخيلين صعب ومعقد. اتمنى نكون غطينا الموضوع بشكل احترافي وبشكل كويس. لو في اي حاجه ما قدرتش اغطيها سامحوني واعذروني، ولو جت في الاسئله فاكيد احنا ممكن نعمل حلقه ثانيه وثالثه ورابعه نوضح فيها اسئلتكم، مفيش اي مشاكل خالص. وبس كده، دمتم في رعايه الله وامنه، دمتم في صحه وعافيه وامن وسلام وابتسام. اشوفكم على خير الحلقه الجايه. عمرو ابو بكر معاكم.